السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي داير الاخوان؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم فيديو جديد، اليوم نوريكم الطريقة كيفاش تشد rendez-vous خاص بالقنصلية ديال اسبانيا في الموقع الجديد. وكاين هاد الطريقة اللي نوريكم ديال العائلة، كيفاش تشد انت وعائلتك، زعما انت ومرتك والوليدات. بلا ما نطول عليكم، الا كنتي اول مرة كتشوفني، انا سميتي خالد، مرحبا بك في قناتي خالد بيتشو. متنساش تخلي لي شي like، شي abonné. اي تساؤل عندك خلي لي في الانستغرام ديالي، مرحبا بالجميع. اول حاجة غنمشيو للموقع PLS Spain Maroc، هو غنمشيو ندخلو ليه. انا غنكليكيو على réserver votre rendez-vous باش غندوز، هما غيدوزونا لل site جديد. هاد ال site هذا دابا يمكن كاع المدن يشدو فيه، حيت الاخر كنظن مبقاش خدام. ها هو انا مدخل ال compte ديالي هنا، غتجي غتكليك على book new appointment. تسناو شوية. هما اللي بغى يقرا هادشي واش كليك على accept. حيدو هادي. هما هنايا كاين هاديك كاينه ديال الواحد وهنا كاينه ديال ال famille. هنا تختار شحال من شخص باغي تدخل. انا اختاريت جوج، غنختار المدينة اكادير، غنسيليكسيوني normal. هنا هما ندخل نشوف المواعيد. هنا غنختار نهار 30، هنا الساعة هي باقا 10 ل10:30 هي اللي خاوية. اما هنا غتدخل numéro التليفون والايميل وغتكليك على resend. هنا راه صيفط لك واحد الكود في الايميل ديالك، انا داير لياهو، غندخل غنلقاه هنايا، ها هو صيفطوه ليا. غنكوبي هذاك ال OTP وغنرجع لل site غنكتبو ونكليكي على vérifier email. هنا كتابلودي لهم التصويره ديالك، من بعد كدوز للصفحه الثانية اللي فيها السيلفي، كيتاكدوا منك باللي راه انت هو هذاك اللي رفعتي لهم الصورة المرة الاولى، صافي، وكيدوزوك للصفحه الموالية. الى عجبك الفيديو ما تنساش تابونا عندي في la chaîne، تخلي شي j'aime و commentaire، مرحبا بالجميع. واي تساؤل عندك ولا شي استفسار دوز عندي الانستغرام خالد بيتشو، راه كنجاوب الجميع، لا داكشي اللي عارفو راه كنقولو لنا. هاي انا التصوير اللي اختاريت اليوم هي هادي. اما هنا دوزونا فيريفيو الكاباتشا، هنا يعطيونا الرقم 510، هنا غتختار جميع الارقام ديال 510، من بعد دير vérifier application، هنا accept.